في التالي نتفاهموا التالي ديال الحصه. دونك ملي كتلونسي كيعطيك هاد الانترفاس كيقول لك واش بغيت تكري ان نوفو بروجي ولا تحل ان بروجي ديجا راك خدام عليه. دونك حنا غادي نقولوا له اسيدي utiliser le modèle archicad par défaut. Oui. Par défaut. وراح نطلبوا un nouveau projet. Un nouveau projet, oui. Profil par défaut. Nouveau. سجلت شويه سجلت شويه 8 ديال جيجا دولار او موان هي اكثر حسن باش يكون داكشي ملي كيجينيري دابا ما كيجينيش غير ليلين كيجينيري الباتيمون كله كمالو كاع لي كاركتيرستيك اللي فيه. دونك هكا كيعطي الانترفاس هادو لي زوتي وي وهادو لي نيفو اللي خدام فيهم خدام في بريمي ايطاج في السول. دونك غادي تفهم هاد لا باليت هادي هادو لي زوتي. دونك هنا في الوسط تبغى تخليها هكا بيضاء. انا ما تعجبنيش بيضاء بار ديفو كاين دي نجري هكا ساكاس لي زير كيرتاحوا اكثر. دونك ومن بعد غادي نشدو دي باليت اخرين غادي نحتاجوهم. نبداو نشبهها وغادي نخليو نحتاجو هاد لا باليت زون دانفورماسيون كاينه زون دانفورماسيون. دونك غادي نحتاجو لا باليت كوردوني هادي وغادي نحتاجو لا باليت زون دو كونترول. فوالا نحتاجو هاد لي باليت الصوت هما يدخلو. الوغ شوف مير بورت فناتر بوطو شنو هادو هما لي زاليمون ديال الباتيمون لي زوتي هادو ديال الباتيمون زاليمون ديال الباتيمون. لكن لو كان تمشي الاوتوكاد كتلقى غير لين ارك. وي الفرق ما بين هذا كنسميوه داو ديسان اسيستي بار اورديناتور. ديسان اسيستي بار اورديناتور لي زوتي ديالو سون دي زوتي ايماجينير n'existe pas في لا رياليتي. مكاينش اون لين ولا ان بوان. ان بوان سي كوا ان بوان عنده لا ديمونسيون زيرو ما عنده لا هوتور ولا هذا سي نيكزيست با في الرجل. حتى لا طوم عندها دي ديمونسيون. اللي عاوتاني شي حاجه اللي ما عندهاش لا لارجور سا نيكزيست با لا لارجور زيرو. اون ابيسور ولا عاوتاني شي حاجه اللي عندها غير لا باس وما عندهاش اون ابيسور ما كايناش. دونك لي زوتي ديال تاعو وهميين سا نيكزيست با في لا ناتور. انما هو فين افيكاس في ليكزاكتيتود. ليكزاكتيتود عنده عالي. لوتوكاد داكشي اش كيخدموا في الداتا اندستريال الجيومتري لي شوز جيومتريك كيخرجهم اكزاكت تريز اكزاكت. كيعطيك ليكزاكتيتود عاليه. دونك هذا سافي بارتي من لا دي او. كاين شي حاجه مشهد على لا دي او اكثر سي لا سي او لا كونسيبسيون اسيستي بار اورديناتور. هما دي فامي منهم لارشيكاد وهو على الصيغه لي زوتي كيكونوا ريال دي زوبجي ريال كتموديليزي لا كونستركسيون فيرتوالمون فيكتيف كتموديليزي لا كونستركسيون. يعني ما غاديش تهضر على اون لين حاد ان مير اون بورت فعلا ماشي غير ارك ودرت له. دونك سي اون بورت سي اون فوناتر سي لي بوتر لي ضاد الاكس واللي كراك والزد تاعها. وي بيان سور خطره وحده كيتجينيرا الفرق كما قلنا هما لي زوتي ريال. كتبني لو موديل وكتخرج منه اللي بغيت. نخرج منه لي بلون نخرج منه لي كوب نخرج منه لي فاصاد نخرج يفو الهاجس هو كومون كونستروي لو موديل 3 دي ديال عارف لوتوكاد كتخدم غير لوتوكاد هو ما عارف كاع واش راك دير. هو مسميها هذه اون لين. بغيت انت ديرها فاصاد ديرها وديرها فين
هو هذا هو دي سي اون طابل نيميريك كيما نقولوا، غير بحال اون طابل دو ديسان نيميريك سي تو. ولكن وهاد لا سي او دابا هضرنا على سي او هذه ديال الباتيمون، كاين لا سي او ديال لي طرافو بيبليك وجيني سيفيل لي روت كيموديليزي لا روت بكمالها، لي طالي ديالها، لي بونط ديالها، لا تكستور ديالها، لي زونغروبي ديالها. كاين ديال البيطون ارمي بحال داك الروبو ولا كتسمى الروبو تاع البيطون، لا سي او ديال البيطون ارمي ديال الفراياج بالانواع ديالهم، كالكول ستركتور ولا شارج. كاين ديال لاسينيسمون مثلا كيجيب القوادس لي روغار ديالهم بكمالهم، فهمت. كاين موديليزاسيون وكتخرج داكشي اللي كيخرجوه في ان بروجي دو سينيسمون. شنو نطلب مثلا التراس كيخرج لك تراسي اونكلون، كيخرج لك لي بروفيل لوندون ديالهم، كيبين لك لي روغار، لي بروفيل او طرافير ديالهم، يعطيك كاع هاد دونك لا سي او كتبني لو موديل وكتخرج منه لي بغيت من داكشي اللي بغات لي كونتيتي. دابا راه ولي اون تران دو بارلي في هذا الوقت التالي على واحد لو بيم سي لي بيم، سي لو بيم باتيمون فيرتويال، بيلدينغ موديلينغ هذيك ثاني موديلينغ هي اللي ما بقيتش عارف شنو هي. سي باتيمون فيرتويال، المهم المعنى ديالها سي باتيمون فيرتويال، سي لو بيم. انا شفت هذه مثلا واحد الميساج راني تسجلت في واحد الويبينار غادي يكون في 6 العشيه على لو بيم. باغي تحضر له؟ لا بغيت نحضر اونلاين. اونلاين اونلاين. لا دابا حنا نقراو هادشي هذا ما عندي ما ندير داكشي. انا كنت تبعت هذا غادي تكون ثقافه عامه. ثقافه عامه تكون ثقافه. لا مزيان الا عندك الوقت تحضر له، مثلا تجلس في شي كافي وتشوف البورطابل ديالك. لا في هذا الحجر هذا شفت واحد دي سيونس، ولكن داكشي شفت نتاع لي روت، شفت نتاع لا كونستركسيون، كل حاجه عندها السي ديالها. هذا لي بيم، سي لي بيم. اوكي فوالا. اوكي دونك نبداو على بركة الله. دونك اول حاجه يفو ان بتي بو بارامتري لو بروجي ديالك. البريفيرونس حنا في المغرب لي بريفيرونس ديالنا راهم باينين، لي زونيتي كنخدمو بلا متر. مثلا ديسيمال تقدر تقول غير دو شيفر ابري لا فيرغول. فين كتمشي باش كتبارامتري دابا؟ اوبسيون وي بريفيرونس دو بروجي، unité de travail. Préférence, projet. موراها كتمشي l'unité de travail. أنا سينيمتر، مثلا غادي نقولو له غير دو شيفر أبري لا فيرغول. دو شيفر أبري لا فيرغول. أييه. هاد لا ميزون باج لا خليتها نوصلوها، سي با باش ديرها في واحد الورقة. عاوتاني لي كوطاسيون اللي طلبوا منه هو غادي يجيبهم لك بالسنتيمتر الا خليتو هكا. لا حنا كان في لي بلون ديالنا كنديروه بالمتر. دونك هنا قال لك واش بغيت ناروندي لك لي شوز كي سون نو، غادي نقول له ما دير اوكان ناروندي، ما ديرليش ما تارونديليش، خلي لي ميزور كيما عطيتك. تقريبا هذا هو لا كوطاسيون. نقول له جيبها لي بهذا الشكل. لا ميم شوز كتمشي لا ميم لوبسيون préférence du projet. قبيله قلنا له unité، دابا قلنا له cotation. cotation. وي هذا هو بحال راه كتبني. انا غادي نمحي هاد النيفو كاملين. بحال راه كتبني في الاول باش تبني مثلا تبدا بالنيفو زيرو. كتكون الفكره ديال لو بروجي، كتكون الفكره ديال لو بروجي. عندي مثلا ان بروجي مثلا هذا ستارت شوسي، هذا ستارت شوسي ياك. وي دونك من الاول عندي ان بروجي مثلا غادي فيه الا بغينا نقولوا 3 نيفو. هذا لو نيفو سوسول اللي هو الفونداسيون دو شوسي ولا تواتير ولا تيراس. 3 نيفو. دونك غادي نجي نخبرو من الاول نقول له ها هو البروجي ديالك، خصك تخبرو كامل البروجي ديالك شنو عندي. دونك ديفينير ليطاج وليطاج زيرو عندنا فيه شنو عندنا. غادي يكون عندنا فيه لو سوسول. اسمح لي غادي نخرج واحد الستيلو نيميريك باش
تفهم هاد لي ميزور. كي مشيتي دابا هنايا في هذا لا مازال انا جبت غير واحد السيره نيميريك غادي المهم داكشي راه يتسجل في الفيديو يكون كاين مثلا عندي ها هي الارض لي تيران ناتشورال. التيران ناتشورال حنا في المغرب كناخذو هو لو نيفو 0 اوكي. الو اللي تحتو ملي غادي نهضر على السوسور غادي نهضر كاع سكيي au-dessous de 00 تحت 00 تحت هو حنا تحت لا دال دو فورم اللي كنديروه حنا كل لو نيفو اللي غادي نعطيو لا بلاتفورم تاعنا. فوالا داكشي اللي كله تحت عندك غير هذه اللي شويه مسخسخه واحد الارشيكات اللي شويه الا فهمت هذه الشيء الاخر كله. دونك حنا غادي نتصور بلي هذا الكونسيبسيون مثلا حفرنا ان متر درنا فيها لي سومير ودرنا فيها خايا غادي ما كافياش ولكن حنا كنقول لك ان متر حفرناها درنا فيها لي سومير ديالنا ولي في هو داك اللي كاين في البوطو لا درنا فيها منا حفرناها في الارض مات وعلينا لا دال دو فورم مثلا بالشيناج داكشي درنا فيها 0.4 مثلا علينا 0.4. اذا هنايا هو ارشيكاد دايما كي اسوسي الريبير او اكس اي في لو زيرو دي بروجي زيرو دي بروجي وكيبدا يريبيري. يلاه مثلا الا قلت لك ريبيري لي هادي شحال غادي تكون لي كوردوني ديالها بلس 0.40 فوالا بلس 0.40 بارابور ديال ريبيري لي هادي موا ان متر وهادي زيرو. ولكن الا قلت لك عطيني لا هوتور ديال ليطاج سوسول شحال كلها ان كارون يلا نطلع شويه فوق غادي تزيد تبني. دونك هادي نقولوا هنا راه كاين مجموعه شيناج اللي عطينا روحنا 0.40. المهم كاين بزاف في لي كونسيبسيون لو شيناج. حنا هاد الحاله خدينا هاد الحاله هادي 0.40 وهنا ان دال دو فورم ديال 0.10 ودوك لي سوناج هذاك عطينا مثلا ديال خدينا لو شوا ديال 0.30 خدينا هاد لو شوا هذا هذه حنا عطينا هاد الكونستركسيون خصني نعطي له هاد لي بارامتراج غادي نعطيه له هنا غادي تشوف كيفاش ندير. دابا غادي نطلعوا الفوق بهاد الشوسي بيان سور نديرو شي درجه ولا طلعنا لهاد الشوسي في الغالب لا هوتور ديال ليطاج من لا دول دو فورم حتى لا فان 3 دونك ملي غادي الا قلت لك دابا عطيني هادي بارابور او اكس اي عطيني هادي هي 360 فوالا مزيان. ولكن راك مغالبين ندير حق ديروا هادشي في ليكوب في ليكوب ولا لا غادي نديروا هادشي في ليكوب 360 ياك 360 فوالا غادي نطلع. ولكن نفرقوا ما بين جوج امور. الكوردوني ديال اخر اعلى نقطه في داك ليطاج اللي هذا ما بقيناش في ليطاج سوسو دابا حنا في ليطاج هذا الشوسي سوسو سالينا معاه سالينا بدا من البلاطفورم تحت فوالا 360. دونك هذا حنا طلعنا دابا لاكروتير هما كيسميوها لا تواتير كيما تواتير دابا لاكروتير شنو كتكون فيها اعلى حاجه نقولوا جايه لاكاج ديسكالي فوالا جايه من هنا لاكاج ديسكالي جايه في شي جهه هكذا. نقولوا مثلا لاكاج ديسكالي بكمالها وداك الشيء طلعت ب 280 كنقولوا 280 بالطاله ديالها بداك الشيء. دونك هادي غادي تكون خليه هو يكالكوليها ما عرفناش دابا 360 تزيد عليها 280 باش تلقى هاد باش تلقى هذاك لو نيفو تاع هو غادي يخرجها اوتوماتيك. اوكي دونك هذا هو اللي خصنا نعطيو له في الاول. هو من الاول يكون عارف لا تعطيه لي نيفو يعني هذا اللي غادي يخدم في ارشيكاز تاع كيما نقولوا بروفيسيونيل دي باتيمون ما غاديش يخدم واحد. انا بغيت نسولك بحال دابا عندنا ان بلون كوتي دو تيران وبغينا نبداو نخدموا فيه
ممكن، ولكن ماشي ما يعطيهلكش ديريكت، انت ديرو غادي نوريك كيف غادي نموديليزيو داك لو تيران. لو تيران تموديليزيه غادي نوريك كيف دير. انا ماشي ديريكتومون نجيبو هو يعطيه لك اون 3 دي ولا لا، يفو لو موديليزي انت. لا جيب له لي كود نيفو، لي كود دو نيفو هو تموديليزيه صافي. وهادو عاود راه عندهم عاوتاني دي زوتي ديالهم سميتو اوتوكاد سيفيل 3 دي، هادو اللي كيدير لو تيران مخير. اسونسيال حنا غادي نديرو داكشي فوالا. لا تواتير هذا ما بقاش سميتو لا تواتير، دونك ديفيني ليطاج، هذا سميتو سوسو. سوسو يبدا في موان زان وي موان زان وكمل ب 0.40. لا هوتور دو ليطاج بلوس 0.40 سي 1.40. لا سي 1.40 دو ليطاج سي 1.40. غادي يجي فوق ايطاج اخر. سما قلتي دابا يبدا ب لالتيتود ديال النقطه ديالو 1 متر موان زان وي موان زان وكمل، ولا هوتور ديالو هي 1.40 وي. عقلت عليها وي. انسيري او دسي. شوف كيفاش من الاول جاب لي 0.40. انسيري او دسي كاين او دسو، واش غادي دير تحتو ايطاج ولا تزيد فوقو؟ نطلعو فوقو نديرو هاد الشوسي. شوف كيفاش جاب لي ديريكتومون 0.40 لان قراها من زيرو دي بروجي، من زيرو دي بروجي. دونك هنايا ولكن لا هوتور دو ليطاج شحال قلنا 3 وي. هاد الكلابيه اللي خاسره انا خدام بها. عاود نزيدو فوقو، هذا غادي نسميوه ريتشوسي. غادي نزيدو فوقو بروميير ايطاج تواتير. سير تواتير. هاو من الاول جاب لي بدات في 360. النقطه الاولى ديالها هي 360. حنا غادي نقولو تكمل في 280. لا هوتور ديالها 280 بها بلاكاج ديسكاليي بالمسائل ديالها. اوكي صاي اوكي. دابا حطهم لهنايا وكل وحده غادي تبنيها وحده، هو il va les superposer automatiquement. دونك كتبدا تبني لو سوسول، كتكليكي عليه دو فوا. دابا راك لو سوسول هو سماه لو سوسول. دونك لو سوسول اول حاجه خصني سما بحال راك تبني، خصني لو تيران. شنو كنديرو ملي كيكون عندنا لو تيران دبرنا الارض؟ كنديرو نرشموها بالجير وداكشي. وي كان لي ليميت نتاعها. اول حاجه غادي نديرو هاد لو تيران اللي غادي يتبنى فيه هاد لا ميزون هادي. كنا ندير فيها 7 على 10. خصني ان تيران ماياج، هو اللي غتماياج ويديروا لك كيما بغيت، حتى بلي كود نيفو يديروا لك. دابا عندنا بلا ماياج، هذا تاع لي كاركتيرستيك. قلنا الوغ في لي باتيمون دايما كاين دي ستركتور. جاوب؟ لا ما جاوبش. كاين دي ستركتور اللي كيكونوا اوريزونتال، كاين دي ستركتور فيرتيكال. كاين بعض المرات انكليني ولا ستركتور اوريزونتال وفيرتيكال. اللي غادي تكون اوريزونتال باش تعطيها تبارامتريها تخيل راسك واقف فوقها. نعطيو مثلا لا دال دو فورم سي اوريزونتال، لو سول سي اوريزونتال، لا دال الفوقانيه سي اوريزونتال، vertical le mur, c'est une structure verticale. Le poteau, c'est une structure verticale. Le mur porteur, c'est une structure verticale. Les escaliers, c'est une structure verticale. Donc, هادو غادي نوريك. دونك باش تبارامتري خصك تقول له بدي مين نكون واقف فوق لو سول. راني غادي نكون هوتور زيرو. دابا عطيت له ديكلاريت له زيرو دي بروجي. نكون واقف فوق لو سول، راني في ليطاج راني في الهوتور زيرو. لو سول غادي تكاركتيريزي، نقول له لو سول هو واحد ستركتور اللي هي ما هي غير ان تيران ناتورال، ماشي غازون ماشي ان تيران ناتورال كتراب. هنا غادي تقول له مثلا لا هوتور ديالها ليكوسيور ديال داك التراب ما غاديش تاخذ انت القاعده ديال الكره الارضيه، تاخذ واحد الامتر تموديليزي عليها، تبيكي فيها لي بوطو ديالك والرسم ديالك. حنا خدينا مثلا امتر. اوكي دابا قلنا بارامتري. دابا غادي نديسينيوه بلي ديمونسيون ديالو 7. غادي نكليكي في المكان 7. شوف هاد ليتيكات هادي 7. نهبط ليتيكات جوج 7 عطيت اكس
نربط بهذه الجوجة باش نعطي الإيكغيك 10 جو فاليد. دونك عطيت لو تيران. لو تيران وي. التيران اللي غادي يطلع فيه لو بروجي. إلا بغيت نشوفو اون 3 دي ونشوف. و سي بوسيبل تموديليزي لونفيرونمون كامل من الأول. لو تروطوار داكشي قبل ما دير حتى تبني حتى شي كونستركسيون. الوغ من بعد غادي نرشمو واش كيديرو باش يرشمو كيدخلو بواحد 10 سنتيمتر هنايا كيبداو يرشمو ما يبداوش من هنا يبداو شويه بعيد يبداو بلي زاكس كيديرو لي زاكس ديال لي بوطو دونك غادي حنا نتخيلو لي بوطو دو 20 دونك لاكس ديالهم غادي يكون ا 10 وي. الوغ ندير إلين شوف هاي إلين دونك لالين يقول لك بغيت هادي هاد لوبسيون تا كترسم لنا إلين وتريد هادي كترسم لنا إلين بلا ما تريد حتى تريدها نتا هادي كترسم لنا إلين ريكتونغولار دونك انا غادي نختار هادي اللي كترسم إلين ريكتونغولار وغادي نقول له يديكاليها بواحد الزيرو كومون لو فير. إلا عجبتنا هاد لي بار نحتاجو لهاد لوبسيون هادي هي ديكالي ديال ارشيكاد نفيكسي فيها وغادي نرسم واحد لا لين شوف هذيك ليتيكات اللي راه عطيها وي هذيك هي وي ديك خصها ديرها بالنسبه لي غادي ندير عندها ديكالاج غادي نقول له رسم لي من هنا لهنا ولكن ديكالي لي عليه على الانتيريور 0.1 فاليدي فوالا ترسم لي على الانتيريور واحد لا لين دونك دابا غادي بدي غادي نتريفير على ديك لا لين باش نرسم نقري ستادير نشرب داك ديال الجير كيفاش كيقولوا له لي زاكس باش نديرو لي زاكس باش البنايه باش يبنيو وي لامبلونطاسيون ديسان نقول له نديرو ان سيستيم دو غري ان سيستيم دو غري هنا هو كيقول لك باش خطره من الاول بغيت تجيب الفوطو تجيب غير هاد لي زيتاب ماشي ضروري دايما ديرهم في البروجي تدخل البروجي طلوع كنحطو لونشينمون من بعد غادي يكونوا دي راكورسي من بعد فوالا من بعد انت اختار الطريقه اللي بغيت تخدم بها وي. علاش كندير هادو باش مثلا تحتاج الماتري تلقى لينا قادر نبنيو حتى السمان باش ملي تبغي تلقى لا كونتيتي دو بيطون تلقاها بيع كامله تلقاهاش ناقصه فوالا سيستيم دو غري. دابا هادشي اللي كدير راه كاينين دي فيديو هنا اللي تبعهم ياك هو راه يتسجل هذا غادي تسمع حتى الدرت غادي تسمعها داكور ها هو راه يتسجل سا سي تو سي اوكي. اذا ما سمعتش شي حاجه ولا دير لي كوتور الا ما تسمعلكش ماشي مشكل. دونك هنايا سيستيم دو غري باش كتلقى فين كتمشي سي ديسان وي سيستيم دو غري وي هادو ديكوشيهم هادو غير ديكوشيهم ما غاديش لان غادي يجيبهم لك بلي كونطاسيون ديالهم بلي بوطو بلي بوط اللي يحط لك داكشي سي با براتيك جيب لي اسيدي غير رشم غير نقري هاي غادي دابا نعطيو حنا نبارامتريوه على حساب هاد لو هذا شنو عندنا في الحقيقه عندنا الا مشينا بلا زاكس عندنا واحد لاكس هاد لاكس كيبيع على هاد لاكس 430 في هاد الاتجاه وكاين ان لاكس اخر دو 10 وكاين ان لاكس اخر 340 نمشيو دونك زيرو الى حسبنا هذا زيرو الى اعتبرنا هذا زيرو انطلاقه 430 غادي نمشي اللي موراه غادي يكون 430 هادو في الاوريزونتال وي هادو في الفيرتيكال دونك 430 كتب 4.30 عاود لها ما كتبتهاش 4.3 سي سا لا لا ما تفاليديش ما نفاليديش معليش ديسان سيستيم دو غري 4.3 هي بقات مكتوبه صح بلاتي نكتب 2.10 كتب 2.10 اللي هي هذه الجوجه هذيك وي 2.10 دابا باقينا 3.40 3.40 سي
دونك نديرو ديال الفيرتيكال. فيرتيكال 279 و 401 يعني نعقلوا عليها مضروب. 279 لا مازال ما شفتش هادشي كاع. 279 و 4 بدي 0 279 279 401 401 فوالا هاتي. اوكي اوكي غادي نسينا هنا الجهة اللي جابها لي لتحت. دونك غادي ندير له ان ميروار. شوف واش غندير ان ميروار. كليكي عليه ديبلاسي. غادي نديروها بزاف ديال المرات. سيميتري غادي ندير ميروار في هاد لو سونس. اجي دروك نعبرو غادي نلقاو دوك لي ميزور اللي خدنا زعما كوطاسيون ديالها شي كذا هي. هنا خصنا نلقاو شحال 4 ولا 401 شحال دخلنا فيرتيكالمون اوريزونتالمون فيرتيكالمون خدنا 430 430 فهمتي. جينا كوتاسيون واش غادنا. اوكي نرجع لي كوتاسيون في البارامتراج. البارامتراج ماهوش كوتاسيون دو شيفر ابري لا فيرغول. فوالا دو شيفر نسينا معطيناهاش دو شيفر ابري لا فيرغول. فوالا 430 وهادي 210. وعلاش درتي مروره الشاف قبيله؟ لان هادي جابها لي مقلوبه. وي جابها لي مقلوبه. انت خصك تفيريفي بيان سور فيريفي باش ما تبقاش دير فوت. وهذا صافي نهزها ونحطها بلاصتها باش كيفاش كنديرو اون ترانسلاسيون. سيليكسيوني هكا كنسيليكسيونيو بحال اوتوكاد. بوطون دروا ترانسلاسيون ديبلاسي ترانسلاسيون. نمشيو بحال راه عندنا طراسي فوق التيران ديالنا. جوسكا بريزون غادي نسجل لا فيديو باش ما تكبرش بزاف.